Bonsoir à tous, j'espère que vous allez super bien et que tout se passe bien chez vous. مرحبا بكم في la première vidéo de la chaîne اللي إن شاء الله غتكون مخصصة les élèves de la 3e année du cycle secondaire collégial. نبداو على بركة الله. Le manuel اللي الأغلبية ديال المدارس كيخدموا به هو هذا. Passerelle français 3e année du cycle secondaire collégial. D'accord؟ ملي كتحلوا هذا المقرر غتلقاو واحد لا فاز سميتها test d'évaluation diagnostique. هذاك لو تيست ديفالواسيون دياغنوستيك هو التقويم التشخيصي باللغه العربيه اللي ما خصكمش تخافوا منه حتى شيء عادي جدا. C'est un processus de mesure sur lequel on se base afin d'évaluer le degré d'assimilation des connaissances acquises. يعني انت كتلميذ شحال حفظتي على المكتسبات السابقه، شحال حفظتي عليهم، شحال باقي عاقل عليهم. داكوغ؟ موراها كندوزو لاش الدعم والتقويه العقليين، كندوزو لو سوتيان روميدياسيون. داكوغ؟ يعني كنعالجو دوك المشاكل اللي عندك باش نبداو سور دي باز سوليد، باش يكونوا عندنا اسس نبداو عليهم العام ديالنا. داكوغ؟ ملي كتحلوا المقرر مورا تيست ديفالواسيون دياغنوستيك، اول درس في الدعم والتقويه غيكون هو هذا ان شاء الله، لي تيب اي فورم دو فراز. داكوغ؟ من قبل ما نعرفوا الاشكال والانواع ديال الجمله خصنا نعرفوا شنو هي اون فراز. D'accord? Qu'est-ce que ça veut dire le mot phrase? Donc, le mot phrase, la phrase est une suite de mots qui a un sens. مجموعة من الكلمات اللي عندها واحد المعنى. وهذاك le sens خاصو يكون complet. D'accord? Elle commence par une majuscule et se termine par soit un point d'exclamation, un point d'interrogation ou 3 points de suspension. يعني الجملة هي مجموعة من الكلمات البسيطة اللي عندها كتعطينا واحد المعنى محدد. مثال لو كوك شانت يصيح الديكو، وصلك المعنى والمعنى كامل، والجملة مكونة من كلمتين فقط. داكوغ؟ ناخدو un autre exemple. Par exemple, nous sortons en promenade. هيا nous sortons en promenade. يعني عندي مجموعة من الكلمات une suite de mots qui a un sens complet. d'accord؟ دوزو المرحلة الثانية. الجملة كتبدا ديما بحرف كبير لا ماجيسكول، وكتسالي ليا على حسب النوعية ديالها. كانت جملة إخبارية une phrase déclarative كتسالي ليا بنقطة. كانت جملة تعجبية كتسالي ليا بان بوين ديكسكلاماسيون اللي هي علامة تعجب. كانت جملة استفهامية كتسالي ليا بعلامة الاستفهام اللي هي لو بوين دانتيروغاسيون. كانت اون فراز انجكتيف و امبيراتيف يعني جاية على شكل صيغة الأمر، دونك هنا كيكونوا عندي 3 بوين دو سسبونسيون ولا هادشي اللي غنكتشفو دابا، ولا شنو 3 points de suspension ou là un point d'exclamation. دابا انا كنشرح لكم خصكم تكونوا تذكرتوا هادشي حيت هو ابسط درس كاين. دونك on distingue 4 types. هيا on distingue 4 types de phrases. عندنا 4 ديال الانواع ديال الجمله. لو بروميير تيب لا phrase déclarative هي الجمله الاخباريه. فاش كتفيد هاد الجمله الاخباريه؟ تفيد في اعطاء خبر أو إعطاء معلومة. d'accord? sert à donner un renseignement ou à décrire un fait. كنستعملوها ملي كنبغيو نعاودو شي حاجة، نقولو شي حاجة. par exemple le professeur est absent. الأستاذ غائب. أنا عطيتك خبر قلت لك الأستاذ غائب. ناخدو l'exemple اللي كاين هنا j'essaie de voir où il est parti. d'accord? donc بدات عندنا لاحظتوا الحرف الاول راه مكتوب كبير، قربوا شويه، والجمله كتسالي بان بوين. دونك سي اون فراز ديكلاراتيف. والناس اللي كيقولوا ديكلاراتيف لا، ديكلاراتيف انتيروغاتيف. علاش؟ حيت لا فراز اي فيمينا. داكوغ؟ دونك ديكلاراتيف خاصها تجي فيمينا. دونك لو دوزيام تيب la phrase interrogative sert à poser une question. الجملة الاستفهامية بالعربية نعرفتكم غتعرفوها تفيد في ماذا؟ في طرح السؤال.
حتى هي كتبدا بحرف كبير. Elle commence par la majuscule. Elle se termine par un point d'interrogation. La phrase interrogative كتسالي بان point d'interrogation. يعني علامة استفهام. D'accord? ناخدو un exemple. Pourquoi pleures-tu? علاش كتبكي؟ ناخدو المثال ديال le professeur est absent. الأستاذ غائب. Est-ce que le professeur est absent? واش الأستاذ غايب؟ دونك هنا تبدلات الصيغة ديال الجملة. دونك دزنا من الجملة الإخبارية للجملة لاش الجملة هذاك هو الجواب الجملة الاستفهامية. ندوزو لو troisième type, c'est la phrase exclamative. الجملة التعجبية sert à exprimer un sentiment. تفيد في التعبير عن إحساس معين، وهذا الإحساس يقدر يكون لا جوا، الفرح، لا سوربريز، المفاجأة، لا كولير، الغضب، أي سنتيمون كيف ما كان عندنا. D'accord? Elle se termine par un point d'exclamation. هذيك كتبدا بلا ماجيسكول ما نبقاش ندوي عليها. كاع لي فراز اون فرونسي خاصهم يبداو بلا لا ماجيسكول، يعني الحرف خاصو يكون كبير. دونك الجمله هنا شنو عندنا؟ وصلنا في الجمله التعجبيه قلنا elle sert à exprimer un sentiment. كنعبروا بها على احاسيس عندنا لداخل، سواء السعاده، الحزن، المفاجاه، الغضب، le désarroi, l'inquiétude, peu importe le sentiment اللي عندنا، la tristesse, etc. Elle se termine par un point d'exclamation. كتسالي لنا باش بعلامة تعجب. ناخدو مثال bravo c'est une phrase exclamative كتعبر لنا على un sentiment de satisfaction. مثلا الأستاذ شاف شي تمرين عجبو وصايبتيه مزيان كيقول لك برافو excellent travail. دونك هنا شنو الإحساس اللي جا للأستاذ؟ c'est un sentiment de satisfaction. هو راضي على داكشي اللي درتي وكيجازيك بهذيك لا فراز اللي هي برافو. داكوغ؟ ناخذ المثال اللي كاين هنا. سي hyper intéressant. هذا شيء مهم جدا. دونك هنا عندي جمله بدات بحرف كبير وسالت ليا بعلامه تعجب. جيسبر تكونوا متبعين معايا. لو ديرنيي تيب هو لا فراز انجونكتيف وسميتها عاوتاني لا فراز impérative. D'accord? Contient, علاش impératif? Parce qu'il contient souvent un verbe au mode impératif. D'accord? لاحظتوا راه ملي قلت لا فراز impérative، ولكن ملي قلت لو مود حيت لو مود لي ماسكولين قلت مود impératif. D'accord? يعني جايه على شكل امر. Elle sert à donner un ordre ou bien un conseil. ماشي ديما امر، يا اما نصيحه. Il se termine par un point d'exclamation ou des points de suspension. D'accord? Des points de suspension يعني هما اللي شفنا المره الاولى، هما هاد الثلاثه اللي متابعين. دونك الجمله اللي كتجي على صيغه الامر يا اما كتسالي باش قلنا فوالا il se termine par un point اما نقطه، اما علامه التعجب اللي هي لو بوين ديكسكلاماسيون، ou bien 3 points de suspension اللي هما 3 نقاط متتاليه. ناخذ المثال راه هو شتوه بادي بلا ماجيسكول. très bien. fais le voir tout de suite. دونك باش سالت عندي بعلامه تعجب.